السلام عليكم. هنعمل معاكم طريقة الكفتة المشوية على الفحم للناس اللي سألتني على الكفتة في التعليقات. هنجيب معانا طبق نص كيلو لحمة مفرومة، عليها تقريبا لو اللحمة حمرا تقريبا تحتاج معانا من 50 ل75 جرام من الدهن. ومعانا بصلة مبشورة مش متقطعة يا جماعة، أهم حاجة البصلة تكون مبشورة مش متقطعة ومنزوعة المية، يعني نصفي المية اللي فيها، نعصر المية اللي فيها، مش محتاجين المية، وننزل البصل زي ما حضراتكم شايفين كده، بصل مفيش فيه مية نهائي. ومعاها قرن فلفل عادي مش حار أو حار اللي بيحب الحار، قرن فلفل أخضر أو أحمر متقطع، وعليهم معلقة صغيرة فلفل أبيض أو أسمر، وشوية كزبرة وشوية كمون، حاجات بسيطة، ونص معلقة ملح. هي دي طريقة الكفتة، هتطلع معاكم عظمة. واللي يحب جوز الطيب رشة صغيرة من جوز الطيب، لأن جوز الطيب بيكون طعم واضح أوي في الأكل. ونقلب ده كله كويس ونغطيه وندخله التلاجة تقريبا نص ساعة. وبعد كده أهم حاجة نخلي اللحمة معانا تفتل كده يا جماعة عشان ما تنزلش معانا من على السيخ. بعد التقليبة كويسة أنا حطيتها في تقريبا في التلاجة حوالي ساعة زمن، وبدأت أصبع الكفتة. أهم حاجة اللي ما صبعش كفتة قبل كده يصبع كفتة كويس، يبل إيده في طبق اللي فيه مثلا مية ويبل إيده كويس ويصبع كفتة تصبيع كويس، ويولع النار على الفحم وينزل بالكفتة. وأول ما ينزل بالكفتة على الفحم، أهم حاجة أول ما الكفتة تنزل على الفحم تقريبا تقعد تقريبا حوالي نص دقيقة وتتقلب، يعني يشمعها ويقلبها، لأن لو قعدت فترة طويلة على النار على جنب واحد الكفتة هتعلى على الفحم. ده للناس اللي ما عندهاش خبرة بالفحم، ولكن معظمنا دلوقتي بيعرف يشوي في بيته، يعني عنده خبرة. يعني احنا بنحكي على الناس اللي ما عندهاش خبرة بالكفتة على الفحم. الكفتة على الفحم زيها مش زي الفراخ، وده كان شكلها على الفحم. ده الكفتة على الفحم، انا بوريكم شكلها بعد ما تطلع كده. بعد ما طلعنا الكفتة طبعا احنا بنحاول نختصر لكم الفيديوهات عشان ما تطولش معاكم وتاخد معاكم مساحة طويلة. احنا طبعا الناس بتحبش تقعد على النت كتير، فاحنا بنختصر لها الفيديوهات عشان اللي حابب يتفرج على اي حاجة تانية. ده الفيديو، ده الكفتة بتاعتنا بعد ما طلعت ما شاء الله حاجة تحفة وحاجة جميلة. يا ريت ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل له كل جديد. شايفين الكفتة من جوه يا جماعة مع الطحينة تحفة. يا لالي صحيح بجد، يعني الكفتة طالعة يا لالي. جربوا الوصفة وانتوا هتقولوا معايا ايه يا لالي يا لالي. من حلاوتها هلاقيكم طالعين لي في التعليقات تقولي لي يا لالي كمان بإذن الله. يعني الكفتة يا جماعة أهم حاجة أول ما تنزل على النار على الفحم، يعني تقعد تقريبا نص دقيقة بالظبط وتتقلب على الجنب التاني. لو اتسابت فترة أكتر من كده تقريبا الكفتة اعتبره كلها هتنزل على الفحم. ده نصيحة للي ما عندوش خلفية عن الكفتة. كفتة أمرها سهل وبسيط وبهاراتها سهلة وبسيطة، وتسويتها على الفحم مبتاخدش وقت نهائي، ولكن أهم حاجة المقادير. شرفتوني.